Bonjour et bienvenue dans la partie de la position relative de deux plans dans l'espace. في هذه الفقرة سنرى الوضع النسبي لمستقيم لمستويين الوضع النسبي لمستويين في الفضاء. مستوى مع مستوى كي غيكونوا واش متوازيين متقاطعين متعامدين منطابقين. هادو هما لي بوزيسيون غولاتيف دو دو بلان دون ليسباس. إذن كيف ما كتعرفوا هنايا لو بلون ليسباس عامر بدي بلون. الفضاء فيه بزاف ديال المستويات وفيه وهاد المستويات هادو بزاف متوازيين وبزاف متقاطعين بزاف متعامدين. إذن عندنا بزاف ديال الأوضاع اللي كنلقاوهم في الفضاء. إذن عن تيوغيم المبرهنة خص نقبلوها حتى هي أيضا حيت معندناش الإمكانيات بالنسبة للمستوى ديالكم باش نبينوها. Théorème, deux plans de l'espace sont soit séquentes soit parallèles. جوج ديال المستويات في الفضاء يقدروا يكونوا سوا متقاطعين سيكونت سوا متوازيين يعني باراليل. إذا نشوفوا هذه الحالة الأولى. Premier cas, le plan P et le plan P' sont strictement parallèles. إذا ناخذوا هذا المستوى الأول هو هذا نسميوه باغ اكزومبل A B سي دي، ولا ممكن تسميه غير بثلاثة ديال النقاط حيت المستوى كيتعرف بثلاثة هاد لي بوان ولا بربعة ولا سانك. المهم مينيموم خصك دير ثلاثة. المستوى العلوي ديال القاعدة الفوقانية ديال المكعب ولا سا ديبون. او بديت هنا ب ا بي سي دي حتى انا غنبدا ب او. اذا في او اف جي اش هاد المستويين هادو مستويين متوازيين. المستوى الأول A B C يوازي المستوى E F G. لا توجد أي نقطة بينهما، لا توجد أي نقطة مشتركة بينهما. إلا قال لك مثلا بين بأن مستويين متوازيين كتشوف هنا جوج ديال المستقيمين متقاطعين في المستوى الأول، وخصك تبين بأنهما يوازيان جوج ديال المستويين متقاطعين في المستوى الثاني. هكذا كتبين بان جوج ديال المستويات متوازيين. مثلا عندي هنا ا بي، هاد المستوى قيمان هادو ا بي مع بي سي متقاطعين في المستوى الاول في بي، و اف مع اف جي متقاطعين في النقطه اف في المستوى الثاني. اذن عندي هنا ا بي كيوازي او اف. علاش هما متوازيين؟ حيت هاد القاعدتين هادو متوازيين، حيت او اف يوازي ا بي. سي كلير. وعندنا ايضا بي سي يوازي اف جي. اذا المستوى ABC يوازي المستوى EFG. هكذا بينا بأن هاد المستويين هادو متوازيين. هادشي غير إلا قالك بين بأنهم متوازيين، ولكن اللي مهم حنايا هو غير تعرف الوضع النسبي واش متوازيين واش متقاطعين. أما داكشي الآخر تبين بأنهم متوازيين إذا على حسب المستوى ديالك فقط. الوضع الثاني لو بلان بي مع لو بلان بي بريم سون باراليل أو سيكونت. هادو متطابقين. هذا المستوى الأول بي واحد مع المستوى الثاني يشتركان في جميع النقاط. جميع النقاط اللي كاين في المستوى الأول كاينين في المستوى الثاني. إذا هذا الوضع ديال هادو فهما كونفوندو. معليش نقول إذا أنا خصنا نقول بأنهما كونفوندو منطبقين. بي منطبق مع بي بريم يعني يشتركان في جميع النقاط. الوضع الثالث الوضع ديال المستويين هما مستويين متقاطعين. مستوى مع مستوى متقاطعين. المستوى الأول بي واحد، المستوى الثاني بي، هذا بي بي بريم، هذا بي مع بي بريم. هادو كيتقاطعوا، راه ما كيتقاطعوش وفق نقطة، راه كيتقاطعوا وفق مستقيم. هذا المستوى الأول مع هذا المستوى الثاني
التقاطع ديالهم فهو عبارة عن مستقيم. ما تخلطوش ما بين مستقيم مع مستقيم، مستوى مع مستوى. الا خديتي مستقيم مع مستقيم راه الا كتقاطعوا في نقطة واحدة، ولكن مستوى مع مستوى راه كيكونوا، الا كانوا متقاطعين راه كتقاطعوا وفق مستقيم. التقاطع ديالهم هو هاد لا دغوات دي هنا. الا خدينا عاوتاني هاد المستوى بي بريم مع هاد بي سكون راه كيتقاطعوا فاش حتى هما كيتقاطعوا وفق المستقيم دي بريم، متقاطعان وفق المستقيم دي بريم. إذا نلخص الأوضاع النسبية، on résume les positions relatives de deux plans de l'espace. Donc deux plans peut être confondus، يعني ممكن يكونوا منطبقين، يعني يشتركان في جميع النقط اللي كاين في المستوى الأول راهما نفسهم النقاط ديال المستوى الثاني، ويقدر يكونوا strictement parallèles، متوازيان قطعا. هادو راه حتى هما راه متوازيين ولكن ماشي قطعا، هما كونفوندو يعني منطبقين. ولكن في هذه الحالة الثانية في لو دوزيام كا فهما ستريكتومون باراليل، لا يشتركان في أي نقطة. بالنسبة لو تروازيام كا هادو دو بلون سيكونت، وهادو سيكونت اون اون دغوات يتقاطعان وفق مستقيم. هذا كيتقاطعوا وفق هذا المستقيم هذا. هادو هما ثلاثة ديال الأوضاع النسبية ديال مستويين في الفضاء. إذا في هاد لابليكاسيون هادي غادي نشوفو جوج ديال المستويين منطبقين، جوج ديال المستويين متوازيين، جوج ديال المستويين متقاطعين أولا متعامدين. واخا غادي نشوفو هاد المستوى هذا مثلا، بغينا مستويين متوازيين. إذا ممكن تاخد مثلا A D C، هذا المستوى العلوي مع المستوى الأسفل السفلي F E H أولا F U H. هاد المستويين هادو فهما متوازيين. علاش؟ حيت A D يوازي F E، D C يوازي U H، إذا هاد المستويين هادو متوازيين. سي كلير. ناخدو مستويين منطبقين. إلا خديت مثلا هاد المستوى هذا مع هاد المستوى هذا النيت، غير نغير السمي ديالو F G E مع U H G. هاد المستويين هادو راه مستويين يشتركان في جميع النقاط، حيث هو القاعدة السفلية لهذا المكعب. إذا هاد المستويين هادو فهما منطبقين كونفوندو. ناخدو مستقيمين متقاطعين. إذا إلا خديتي مثلا هنا A B C، هذا المستوى هذا A B C أو A B C D مع هذا المستوى ديال الجانب مع D C H D C H، هادو راه متقاطعين 150 كيتقاطعوا فاش؟ هادو كيتقاطعوا المستقيم المشترك بين المستويين هو المستقيم دي سي. إذا فتقاطعهما فهو المستقيم دي سي. دونك A B C et D C H sont 50 une droite دي سي. هادو متقاطعين، وأكثر من ذلك فهما متعامدين. إلا خدينا مثلا هذا المستوى هذا أوبليك يعني المائل A B H A B H E، هذا A B H E A B H E، هذا المستوى هذا A B H E، هذا المستوى المائل فهو يتقاطع مع المستوى A B G F. هاد المستويين هادو فهما متقاطعان وفق المستقيم وفق المستقيم A B، يعني المستقيم المشترك بينهما فهو المستقيم A B. فهذين المستويين يتقاطعان وفق المستقيم A B. Très bien. هذا لمزيد من التوضيح سنقوم بالاستعانة ببرنامج جيوجبرا للتذكير بهذه الأوضاع الثلاثة لمستويين: deux plans confondus، deux plans strictement parallèles، deux plans séquentes.
إذا نكمل في هذا البرنامج، برنامج جيو جبرا. إذا لدينا المعلم وهذا معلم ثلاثي الأبعاد، وعندنا المستوى وهذا اللي بالرمادي. غادي نبداو ب دو بلان كونفوندو. قلنا من 3 نقط غير مستقيمية من الفضاء يمر مستوى وحيد. إذا غادي نرسمو واحد المستوى هنايا، نقطة ثم نقطة، وهاد النقاط هادو اللي خديت راه كلهم كينتميو للمستوى الرمادي. يعني كيف ما كتلاحظوا هنايا حصلنا على مستوى تاني اللي باللون البنفسجي، وكنلاحظوا بأن أو الوردي، فهما كنلاحظوا بأن هاد المستويين هادو بجوج فهما مستويين منطبقين كونفوندو، يعني يشتركان في جميع النقط. إذا إلا شفناه في الفوق ولا لتحت راه ديما منطبقين كيمشيو معا بدون استثناء في جميع الاتجاهات مع التمديد. إذا ممكن نمددو هاد المستويين هادو بلا توقف، سواء في الزمن أو في المكان. إذا هاد الوضع الأول فهو مستويين منطبقين، دو بلان كونفوندو. إذا ننتقل إلى الوضع الثاني. إذا بالنسبة للوضع الثاني سننشئ مستويين متوازيين. إذا المستوى الأول بالرمادي هو هذا بالتحت، اللي فيه هاد المستقيمين هادو اللي بالأحمر واللي بالأخضر اللي كيكونوا لنا هذاك المستوى السفلي. إذا غادي نكونوا واحد المستوى واحد المستوى يوازي هذا المستوى بالرمادي، بلون باراليل يعني مستوى يوازي. إذن هذا هو المستوى اللي كيوازي لنا المستوى باللون مثلا باللون الأزرق. إذن حصلنا على مستويين متوازيين. إذن كما تلاحظون في الفضاء في 3 ديمونسيون، هاد المستويين هادو فهما ديما متوازيين، يعني توجد دائما نفس المسافة بيناتهم. إلا خديتي مثلا المسافة بين هذا بين المستوى الأول والمستوى الثاني في هذه النقطة هذه مثلا هي 8 سنتيمتر، فديما المسافة كتبقى 8 سنتيمتر. كيلكو سوا لا بوزيسيون ديال هذاك لو بوان اللي خدينا، ديما لو ميم لا ميم ديستونس. إلا درنا الإسقاط العمودي ديال ديك النقطة على المستوى الآخر، دائما مستويين متوازيان لا يشتركان في أي نقطة. جيد. الآن سنرسم مستويين متقاطعين، مستويين متقاطعين سيكونت. غادي المستوى الأول هو هذا اللي بالرمادي باللون الرمادي. غير باش نميزو المستويات غادي نرسم واحد المستوى يمر من هاد النقط 3، نلونه مثلا باللون الأخضر. من حصلنا على مستوى. إذا غادي نغيرو الزاوية ديال لونغل دو فيزيون باش نشوفو هاد المستويين هادو. كيف ما كتلاحظوا فهما كيتقاطعوا ماشي في نقطة واحدة، في نقاط اللي هي مستقيمية. هاد النقط هادو كلهم مستقيمية، يعني حصلنا على مستقيم. إذا عندما يتقاطع مستقيم مستوى عفوا ومستوى آخر فيتقاطعان ضمن وفق مستقيم معين. إذا حنا كتشوفوا هذا المستوى بالأخضر هو كيقطع المستوى بالرمادي، كيقطعو وتيدوز عند المستوى هذا وتيقطعو وفق هذا المستقيم هذا. تري بيان. غادي نشوفو عاوتاني مستويين متعامدين في الفضاء. نرسمو جوج ديال مستويات متعامدين في الفضاء. هذا المستقيم هذا
اللي بالزرق فهو عمودي على مستقيمين بالأحمر وبالأخضر. إذا غادي نختار نقط منه، غادي نختار نقطة من هنا، نقطة التقاطع، ثم نقطة عاوتاني من هنا. حصلت على مستوى عمودي على المستوى الرمادي. إذا غادي نشوفو مزيان هاد المستويين هادو، إذا فهما متعامدين وأيضا متقاطعان وفق مستقيم اللي هو هاد المستقيم هذا اللي بالأخضر، كيتقاطعوا وفق هاد المستقيم هذا. وخصكم تعرفوا بأن المستوى راه لا حدود له. التمثيل هذا غير فقط غير باش نميزو مستوى مع مستوى آخر، أما في الواقع راه مستوى لا حدود له من جميع الجهات. إذن كيف ما كتشوفوا مستويين متعامدين. إذن أتمنى أن تفهموا هذه الفقرة جيدا. Je vous souhaite bonne chance et au revoir.